السلام عليكم طلابنا الأعزاء، وبعد فترة انقطاع طويلة عدنا وياكم فعالية 4 كلمات إنجليزي كل يومية. وهذين الكلمات راح يكونن كالآتي، مختارات من منهج اللغة الإنجليزية للمراحل الإعدادية الرابع والخامس حتى السادس الإعدادي. وراح تكون ويانا أول كلمة هي كلمة dizzy، أي أنه يشعر بالدوار، لفظها يكون dizzy. sneeze عطاس sneeze، hurt يؤلم أو يتألم، وأخيرا wrist معصم wrist. مع السلامة.